كيف تستطيع الحامل الاستمتاع بالقرفة دون خوف؟ تستطيع المرأة الحامل تناول القرفة دون خوف شرط التزامها بالقواعد التالية، أو عليها تجنبها تماما في بعض الحالات، وهذا كما يلي: تجنب مكملات القرفة تماما أثناء الحمل، وتناول القرفة بهيئتها المعروفة العادية. تجنب القرفة تماما في الفترات الواقعة قبل وبعد العمليات الجراحية، إذ أنها قد تعيق تخثر الدم وتسبب للمرأة النزيف. إذا كانت المرأة تعاني من مشاكل صحية عادة أثناء فترة الحمل، ولديها سجل بحمل سابق غير مستقر، يفضل هنا أن تتجنب القرفة تماما خلال حملها التالي. وعلى المرأة دوما التأكد من جودة القرفة وأنها قادمة من مصدر موثوق، وتجنب الأنواع منخفضة الجودة من القرفة تماما. وعلى الحامل محاولة تجنب أي وصفات تجميلية تحتوي على القرفة خلال الحمل، حتى لو كانت وصفات تتطلب استخدام القرفة بشكل خارجي. ويفضل تناول القرفة فقط ضمن جرعات محددة وآمنة يحددها الطبيب. كما يفضل تجنب تناول شاي القرفة المركز خلال الحمل قدر الإمكان، والالتزام فقط برشة من القرفة على طعام الحامل أو مشروباتها المفضلة خلال اليوم. وبعد هذا كله لا يخلو الأمر من فوائد عديدة كذلك لا نستطيع إنكارها عندما يتعلق الأمر بالقرفة للحامل، ولكن بالطبع شرط الالتزام بالقواعد المذكورة سابقا. وأهم فوائد القرفة للحامل ما يلي: هي مضادة للأكسدة طبيعية تساعد على حماية المرأة الحامل من الأمراض، كما تعد مضاد طبيعي للالتهابات وتساعد على تسكين الآلام خصوصا آلام المفاصل. إن القرفة غنية بالعناصر الغذائية الهامة مثل فيتامين سي وفيتامين ياء والنياسين. كما تساعد القرفة على خفض ضغط الدم عند المرأة الحامل، خصوصا المصابة بارتفاع ضغط الدم.